السلام عليكم. اليوم عندنا هونداي سنتافي 2015. عندي باركينج بريك حقها معلق، اللمبة دي معلقة والهولد أوتو هولد معلق، واللمبة دي EPB معلقة حقت البريك باركينج بريك إلكتروني باركينج بريك. كل ما ضغطنا على زر مو راضي يفك، أجيبها على النوتل برضو ما هي راضي تفك. ففحصت أنا كمبيوتر، طلع لي الكود هذا اللي هو C1652 كان سيجنال ايرور EPB communication signal error EPB. فبنسوي لها ريست. والبريك هذا مصلي مو راضي يفك، حافك انا يدويا من عند الكفرات، افك السلك حقها عشان تمشي السيارة. بس فكينا الكفر حقها، وهذا هو المسمار، وهذا السلك حق الباركينج بريك. نفك السلك هذا وخلاص تمشي السيارة. بلا حول، امسك لي هذا. ماسكة مرة بقوة. وقف الفيديو شوية. الحمد لله طلع سلك. هذا سلك حق البريك وهذا البريك.